هيدا، انا يماها ومقصحه راسي، انت كتخلع. عمل شغلك. طلقوا مني كده يا بنت الحلال على اختي. اييه بانت فينا تبان كتسنى وخليت فينا. خليك، خليها تخرج داك القح اللي في قلبها. هضر بنتي، زيد زيد خوي باش ترتاح. طلقوا مني. عطيني الماء، عطيني. شرب شرب. بعد مني يا البسلاسة الحبسية، طلق مني. هو هادي شبعت فيه سبات الستيفه ديال المعياره. اميره كتكرهني، كتكرهك شي، كتكرهني انا. دابا غير شبرها مزيان وانا اللي غنشربها بزاف. طلقوا مني، طلق مني المجرمة ديال القتالة، طلق. الله يعطيكم السخط، الله يعطيكم الدنيا، الله يعطيك السيزي يا امينه. ويلي كطيعي ليا بالسيزي بحال انا عندي نص طنجه. برد بنتي، غا كتفردي الجهد ديالك فابور. تهدن تهدن يا ناديه، ما كاينش اللي غينفعك هاد الساعة واخا تغوت. كاين غير هاد جوج من العقد اللي دايرين بك. شوف تهدن وكون ظريفو باش نفكوك صافي. هاد الزيده اللي جبعتي فيها معايا راه يماك، حشومه وعيب. صافي صافي خليها باهجه، هي بدات كتهد. ماشي الخاطرة اللي قالتو قالتو، ما هي شي فواعيه. يا خليها الله ديالي صافي. الله تهدت. كتعيط لك، تعيط ليش؟ قال غتعيط لي انا. كتكرهني يا الصحبة. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. يا رب تهدنا، يا رب تهدها موت في خاطرها، يا رب تهدها شي حياة سعيدة يا رب. يا سلمى فين؟ عايشين في دار وحده وما كنشوفكش، توحشتك. وانا غير من دراسة الدار، وانت صاحبي اللي غابر، ناحس بالنهار وفايق بالليل. ويا كيف ماشي قرايه؟ باخر مزيان. مزيان. وشبر في القراية ديالك، راه هي اللي غادي تخليك هاز راسك قدام الناس وتخلينا حنا كاملين كنتباهاو بك. اصلا انا والله حتى كنفكر في القراية. ايه معاك شبر، عمل لك شي لاض ولا باستيلي. ماما ما كتخلينيش بلاش اصاحبي. واخا ما كتخليكش، انا توحشت خاي. انا كنتسناك نمشيو نعملو شي باستي وناكلو همبرغيزه. واخا يلا سبقني انا دابا ماشي. ما تعطلش. لا صاحبي سير سبقني دابا ماشي. لا اش كتسمى هنايا؟ وقول غا السلام. تينا معبسه في وجهي بحال الا وتنخلاه لك حجم مكي. ما تخوتش مطاعة الخدمة هذا. وانا اصلا ما جاشي باش نشوف الصفة ديالك. واذا ما بغيتينيش نعمل لك مهرجانات في موتع الخدمة ديالك، قل لي فينو بطرس، فينو الحب؟ بطرس خدام في الديسكوتيك كان داخل. وما تمشيش عنده باش ما تجبدلوش مشاكل مع المدير. شحال عندك العيلة؟ غا قول ليش عندك عمرو بالخلعه. هبه الحو طلع فيك النفس، مشي فتش على شي عايل وبغيه، بغيه اختي، بغيه وحس وخا شديتو من السعادة ديال الحب اللي حاسه انا. تفرق مني، عيش حياتك اختي وتفرق مني، تفرق مني يا وعدي. فاتن فاتن. يما وما. ما كنسمعني غير الطنجاوية. أيوة سبحان العالي، أيوة سبحان العالي سيدنا. اليوم دوشة خدا، أنا جيت عند ميامور المتعفن كيغني، ها هو شفتو، ها هو الحبيب ديالي كيغني، و l'ambiance هنايا top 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 top. هانتوما تشوفو تشوفو عايلة تشوفو غير الطنجاوية. اسمح لي اسمح لي. بايشة وبايشة يويلي تينا حساسة عليها. فيق فين هو الفاس؟ فين هو؟ تينا في عر الله الفاس سالينا منو شحال هادي. مشي الحبيبة مشي مشي ود في بيتك وارتاح جديتو وخلي انا غنعطيها. لا لا مشي امينة، انا غادي نعطيها يمشي. صافي ما تقصحش راسك، تينا جالسة مقنزعه فوق هاد الكرسي والنعاس كيهرش فيك. مشي مشي الحبيبة، انا غنبقى معاها حتى الصباح. يلا العب يلا. في الاخر نعست صعدت بحال شي نفيسة عاد ولدات ما قعدتش الراس. الحبيبة يا بنتي، يا ربي يفرحك ويهني قلبك. 10 سنين 10 سنين وانا كنتسناها الصحبة، وملي رجعت فيقت كاع داك الخوف ديالي عليها. سبحان الله، بحال كنت كتسنانا نرجعو غير عزيز للدار وترجع حتى هي. الله يدير شي تاويل الخير. انا نمشي الصحبة الناس. سبحان الله. أمينة اطلق مالك. ونقول لك شكرا شكرا يا بنت الناس، شكرا اختي اللي ولدت لي شي في الطوم، شكرا حيت كاينه في حياتي، كاينه في جنابي. انتينا اللي مكندهش وكنتلف، انتينا اللي كتعطيني الدفا. وحدي يا أمينة، عجبتيني وانا موجدة شي تا الهضرة باش نجاوبك. اللي كيعجبني فيك انتينا مورا دراع كتكترشي بالهضرة، فاش كنحتاجك كنجاورك. مشيت نعس أمينة وانا فقت لقيتك كلك عامرة حنان. شوف. ما عملت غير هداك الشيء اللي كان ممكن انتي تعملو على ودي وكتر منو كاع. انتي راكي اختي، القلب الكبير والصحبة والعائلة. وهديتيني بالحنان. مشي حبيبة، مشي ترتاح، مشي ترتاح. تصبح على خير، تصبح على خير. فاتين حيد ديك التليفون، الناس كيتشكاو. شكون حاشاها؟ شكون باغي يصورها في قمقم اصلا؟ شبار شبار تينا، شبار لي التليفون وصوري وعاود قلب كاميرا. ايدا يلا صورني صورني، ماشي عارفوا بلي انا اللي كنبان ماشي هما. يما يما ما عرفتي شنو بيا، ما كيسبقو غير العيلة وهي. يما يما ما عرفتي شنو. غادي نسيتو فينا شي شنو بيا، ما كيسبقو غير العيلة وهي. يما يما ما عرفتي شنو بيا، ايوا ما كيسبقو غير العيلة وهي. فاتين صافي مشي نهضر دابا. هاد المحسن شفتهم ما حاملين لي شي ملي دخلت. الحق انا ما كيهمني حتى واحد، انا اذا عجبتك غير تينا بالدنيا وما فيها. واخا بارك الله، مشي بعدا مشي. خليني معاك شتيتو، خليني معاك. هبه صافي، هاي ماشي هاي ماشي، حماق عليك، خليك ليلي. ايما صبرتيني صبرتيني، اريد انا غير نشوف عيبه وعدي. حبيبة الحبيب كي جديدة والبطاط صعيبة وهي. حبيبة الحبيب راه فراش الله قريبة وهي. قولوا لحبيبي لاش حاسيني باللذات وهي. قولوا لحبيبي مسحت البطاط اللي درتي. كتعرف تشطح الزين وبعد مني راه كنعرف حتى نكربش. حتى انا كنحماق على الخطيطات. ماشي بعد مني، واش انا مريض ولا مالك؟ بعد مني بنادم. خاوة ديالي بعد من السيدة. مالك انت؟ مشي غني داك الغنى النايح ديالك، راه غنجي نخسر لك داك الوجه. يلا بيلي يلا. بعد يا بطرس ما توسخش يدك فيه، راه مرا ديالي هادي. هذا الراجل ديالي الحيوان. خلي يا رجال بصح واخده لي الشيخه. غنهرس لك داك الوجه، جيتيني في موضع الخدمة. مشي بحالك كنس، مشي حيوان الاخر. كريم اجا خاوه، حيد عليا هذا. يلا خرج بحالك، طلق مني، انا client صحيح كنخسر فلوسي هنا. وسير خسرهم عند شي طبيب المريض. يلا بحالك باروش. يلا خرجوا نشموا الهوا. واجع الحبيب ديالي وخلي لي اللي كيدافع على المرا ديالو. مشي نجيب الكابونج. فعلا انا نمشي نهز ساكي. ماشي. صباح الخير أمينة، صباح الخير الصحبة. انت مشي وخليني انا نجلس معاها. واش ما نعستيش؟ والو الحبيبة ديالي، بغيت هيدا جالسة عند راسها حتى كنبغي نغمض وانا جالسة، وعاوتاني كتنوض تيجلي، وكنبغي نسكتها باش خوتها ما يسمعوهاش. كانت غتحمقني هاد الليلة، ما عرفتش شنو غنعمل، ما عرفتش شنو غنعمل مع هاد العيلة باش تهدن. وشنو دابا، فايقه ولا مازال ناعسه؟ لا دابا ناعسه، ولكن ما بقى لا والو وتفيق، ويفيق مع هذاك الوحش اللي هاج في وجهنا البارح. اش غنعمل يا عباد الله، اش غنعمل؟ ايما شنو غنعملو؟ نديوها ولا نجيبو لها الطبيب؟ بايجة اش دار لك؟ هوادي كتهضر من نيتك يا امينه. لا نعيطو للطبيب باش يلاه نعملو الطباله والخياطه ونفتحو السر اللي مخبعينو، ياك؟ وانا غيجي هاد الطبيب اول حاجة غادي يسولنا اش وصل هاد العيلة لهاد الحالة، ها اش غنقولوا له؟ ولا مشات تسولها هي، ها الحالة اللي فيها ناديه غتبدا تسرسر له بحال شي مكانه معمره، وديك الساعة تعاودوا طاتو يدو ونتفضحوا. صافي سيروا قولوها للطبيب هادشي اللي بغيتو نتوما. يا راه غتفضحنا غتفضحنا، الا ما فضحتناش مع الطبيب غتفضحنا مع خوتها. يا عباد الله اش غنعملو؟ انا كنفكر العيلة ما خصهاش تبقى هنايا، خاصها تخوي الدار. شنو زعما تسافر ترجع اسبانيا؟ لا ماشي تسافر بوحدها، حنا اللي نهزوها ونخويوها هاد الدار. كنفكر كيفاش يما تينا مريطه طيح لك اليد مع الرجل هكا معوجة. الله ينجيني. هي الله ينجيك، غير هو خصنا السبه كيفاش نخويوها الدار بداك العيلة المرضى ديالك. انا مريضه. لا العزيزة ما قلنا لكش دابا حتى يجيو الاخرين، لا تعمل راسك مريضه. كدرب. يلا تدرب اش، يلا عمل راسك مريضه يلا. اييه يما هايدا انا مريضه. جوادي جوادي. قلبي قلبي. الحبايب ديالي. صافي ودابا اسكت يما حتى يجيو الاخرين نفطروا دابا. يلا 1 2 3. هو كنا عواد على حلاوة، ما عمري ما كليت شي تشورو لذيذ بحال اليوم. بصح شوية الزيت في طقمي. مالي؟ مالي بطروس أنا فرحانة، وانتينا؟ أنا فيا بزاف د العيا والنعاس، انتينا ما عييتيشي؟ الليل كامل حنا كنخيطو في باسيوش حتى طلع النهار. ما عييتش، لا هي مرحبا بنزاها. لا ما قولي علاش كتبغيني هيدا؟ وانا عارفه، انا بيدي ما عرفتش، انا حتى جبرت راسي كنبغي ولد الجيران ديالنا. عادي وشحال كنا حمالين فكرنا نطلقوا. تينا ماشي انا. انا بغيت نعمل فيك شتيتو النفس، ودايده تخدم على راسك، ما بقاوش ساكنين لا مع يماك ولا مع دارنا. حقتينا بحال ضربتك بسفنجه عملتي لي على قد دقمي. بصراحة تزوجنا بالزربة، طلقنا بالزربة، حتى دابا نقدروا نعاودو نتزوجو بالزربة. شنو؟ شنو؟ كيف سمعتي؟ ودابا حنا شحال فرحانين ومرتاحين مع بعضياتنا. انت تشوف غنعاودو نتزوجو وما غادي نتشاورو مع حتى شي واحد، لا مع يماك ولا مع دارنا. اصلا هما ملي كيتدخلوا في حياتنا غير كيخربقوا لنا مخنا. شنو قلت؟ اللي بغيتينا نعملوها نعملوها. اسكت غتفضحنا، اسكت. دابا غنمشيو لعند العدل ياك؟ انت حماقتي، ما يمكنش يا فاتين، غير خصنا الوراق الكاغيط الزواج ديالنا القديم. عندي كلشي حتى la carte nationale في الصك. اذا انت حمق. شنو ما عجبكش الحال؟ لا لا، انا فرحان ما ناقصني حتى خير. يلا ومشي قدامي. واش بصح غنتزوجوا؟ كولي تشوطو كولي. وبعد تشرو ملحق مشي قدامي. احمد راسك مريضة. اني نايمة نين. باقي ما شبعتش باقي. اولي ما شبعتيش نين، انت مريضة نين نين. وقلت لك نين عزيزة. لا يما الحبيبة ديالي. الله لاباس. كنموت. جوادي جوادي كيعيطولي. الحبيبة العزيزة مسكينة مريضة ما شافتش النعاس الليل كامل، الليل كامل وهي كتغوت بقلبها مرة ظهرها، الحرارة طالعة عليها، ما شفناش النعاس أنا وأمينة، ما عرفناش اش غنعملو أخي العزيز. الحبيبة يا يما الحبيبة، الحبيبة قالت غتموت لي في يدي هاد الليلة، واحد الوقيته قلت صافي وقفنا القلب وكنت غنفيقكم، ما بغيتش نخلعكم، بقيت كنعمل لها غير المزهر وهيدا الخزامة حتى الصباح الصباح. جوادي الله جوادي جوادي جوادي. عبدوني عبدوني جوادي قبطها قبطها. عزيزة عيط للطبيب. ولا عيني اسكت. بغيت جوادي بغيت جوادي وجوادي بغاوني. ما بغاش يا ولدي ما بغاش. العزيزة باغا تمشي للزاوية تزور. هيا هيا حبسها العزيزة ماتومة مسكينة صافي مشات من ابنها. حبيبة ماما بدات كتكبر وقيلا مرض الشرف. بزاف عليك الحبيبة الحبيبة الحبيبة. غنموت. انا ما غتموتش يا يما، ما غتموتش الله يحفظك ليا الحبيبة. حمزة الحبيب ديالي. انا وغادي ندي العزيزة ياك، غنمشي انا وناديه ونديوها تزور في الزاوية اللي بغات هي، وانت لا بقى في الدار قابل خوتك حتى نرجعو. نديوها ياك اختي امينه. ديوني طلعوني عطروني. واخا يما زيد الحبيبة ديالي الله يحفظك ليا يا يما. انا نعطرك ونلبسك ونزيزك وصيفطك عند جواتك بحال شي عروسه. اجا الحبيبة ديالي واش اجا يما. السلامة يا ربي السلامة مسكينه. الوقت عزيزتي الله يرحم الوالدين ما خليني ندخل. مرحبا بك الحبيبة، هذا هو النهار الكبير. جاب رجليك زيد يعني زيد. شنو المكي؟ هي ما جاب رجلي حتى لهنا. ها؟ اش ما جا لعندي علاش؟ الله يرحمك الوالدين اللي ما ستريني ما تعلميش دارنا، ياك انت ما خاسر والو، ما كنعني لك والو لا انا لا هما. شوفي بنتي، وفر الجهد والوقت ديالك في هاد الرغيب والمزاوقه. انا كنعمل غير داكشي اللي قال لي الطنطون دراسي، فهمتيني؟ ما حتاجش تجي انت تفتي عليا الراي. عمي المكي هضر مع مرتك، ياك وعدتيني غادي تعاونني. عزيزي الله يهديك، العائلة ما قالت حتى شي عيب، العائلة حره في الحياة ديالها، هي كبيرة وبعقلها ومن حق الدار ديالهم ما يتدخلوش في الحياة ديالها، عادي ولا؟ مكي شنو هادشي؟ كانت وحده من بناتك غتقول هاد الهضرة هادي. اسمعني يا بنتي، انت باش تبقى هنايا وانا غنمشي نفتش على النمرة ديما ونعيط لها تجي دابا. عمي هضر، ياك وعدتيني تعاونني. كون هاني يا بنتي، انا عند العهد ديالي صافي. العهد؟ انت شفتيها من قبل، كنت عارفه فين مخبعه. ياك المكي مرتك مقلوبة عليها القفه وتينا كتتصرف بحال انتينا العزلي دراسك، ماشي متزوج بهاد المراة مسلطحه قدامك، اولا كتطبخ انتينا وامينه وانا الله يرحمني مسكينه ولا شنو؟ وهدار. اسمع يا بنتي، انا عندي مراة فيها الغيرة فيها المشاكل، انا كنوعدك غنعاونك صافي. امشي يا بنتي امشي. الله يرحم بها الوالدين. مكي هادشي كتسمع المكي كتفرش لي حدا العيلة كتقول لي انا مغيرة، شنو هاد الهضرة هادي؟ اسمعني يا زيزي اش غنقول لك، النمرة عندي، حتى شي واحد في هاد الدار ما غادي يعيط. وإلا سخن لك راسك وصطمتي على الهضرة ديالي غتشوف مني واحد الكماره عمرك لا شفتيها. لا سمعني ولا لا؟ زرياب يلا نمشيو للمدرسة تعطلنا. يلا بقى تشوف فيا بحال هكداك. أمينة كل أختي متأكدة هاد السفر غادي يقضي الغرض ويحل المشاكل. أنا خفت غتمشي تجعل لكم في الزنقة ولا دير لكم شي فضيحة قدام العالم. ما كاينش الصحبة اللي كيجعر بنتي قد هاد الدار قد هاد الحيوط، كل ركنة هنا كتفكرها وكتشعل العافية في قلبها. أنا كنترجم سيدي ربي غير تخرج على هاد الباب تهدن باش نعرف نهضر معاها. وصحنا اختي اللي تفكينا منو عاد جبناه دفناه فوق جنتنا، حتى كنا نسينا كلشي وعاودنا تفكرنا من الاول. لا اله الا الله. نقول لها الصحبة اختي محتاجاني نمشي دابا نوجد راسي نمشي. لا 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 خليك تينا هنايا. لا عرفتي اش غتعمل؟ تينا غتمشي تفكر داك الملعقه ديال كارمين خليتها واغلى بوحدها، تسخر لي الا بغات شي حاجة شبر معاها الحساب. واخا ودرتو بحساب الطريق، ديتو معاكم ميهات ميرات نجيب لك شي حاجة. واش فطوم كطير في هادشي؟ واش دارت الزيارة بانت لي كتجمع الشريحة ولا وسمحت باش عمرتها السكر. امينه الحبيبة ديالي وكرهت نطلب واحد الطليبه. قول لي. انت شوف فاش تكون كتعمل الزيارة تما عمل لي صداقة باسمي باش ربي فاشي عليا انا مزوكف. ومالك انتينا مشلولة؟ صداقة الا بغيتي تصدقها صدقها غير هنايا، خرج غير على هاد الباب غتجبر المساكن د الحومة هيدا. شوف دابا غنبداو بداك السلطة نلبسوها ونخرجوها قبل ما يجي شي واحد في العيال ويحصلنا. واخا دابا سير. نادية على حبيبة الله يعطيك الستر، تهدن تهدن، هضرنا معاكش. طلقوني طلقوني نخرج نشواكم. حتى واحد ما غيشوه حتى شي واحد. حنا غنخرجوا من هاد البيت وغنسافروا مع العزيزة نبعدوا على هاد الدار ونهضروا. علاش رفضتني؟ اطلقني ولا باغا تقتلني بحال اللي قتلتي عزيز. اسكت وحشم، يماك عملت عليك اللي ما ينحمل، ها وانت ناحد بقى تشوه. اسكت وتهدن ونطلقوك. اخ انا نتهدن، يلا طلقوني وطلقوني. انت تنمرت عليا. ماما عزيزة كلشي لاباس؟ الحمد لله ولدي. عندك تدخل ولدي ما تدخلش، احنا كنبدلو العزيزاك كنبدلو العزيزاك وغادي نسافرو دابا نشبرو الطريق. يما ساكتة سمعوا شوتية. جوادي يا ربي جوادي جوادي الله يشافي عزيزة. جوادي جوادي الحباب. سكتي ما صافي راه مشى، مالك تخشعتي؟ بايجة انت ما خصك تخرج تبعد هاد حمزة من الباب قبل ما نسلتو، فهمتيني؟ نادية شوفي يا بنتي حبيبة غنطلقوك غتثبت معنا واخا؟ وطلقني ملي فيا السعر. هي هاد الحالة اللي نتينا فيها فوتي السعر من الليل صافي؟ يلا طلقني. يلا باش طلقني باش عاوني صاحبي يماك والعزيزة كلشي غادي يكون مزيان. يلا سير. اللي يخرج يشوهكم. ياك ماما انتو دايرين العصابة، واحد يخاف منكم. حنا ما عصابة ما والو يا بنتي، حنا غير واحد الرباعة د النساء عندنا واحد المصيبة قد قداش ومخلوعين دابا يتفضحوا. أمينة غادي نلبسوك حوايجك ياك، وغنتسولوك ونخرجوا ما شفنا حد ما رانا حد. انا هضره معاك، واش نخرج بصح ولا مازال غتفلفل نعاودو نقبطو هذا؟ ما غلات بعد مني كتخلعني. ما تخافشي صافي بهيجة، انتينا كتشوفيها غزالة مهدنة شهوة في الدنيا ما غتعمل والو. ما نعرفش شنو تعمل، كلشي تقدر تعرفو غير داكشي اللي كيدور في راس البشر. صفر سير الصحبة، سير سير، قلت لك راه هي مزيانة، سير حبس الاخر دابا يدخل. صافي حبيبة اجي نلبسك حوايجك، جلس جلس بسم الله عليك. اش فين غادي؟ شنو كيعملوا بيت نادية؟ نادية كتهضر مع العزيزة وكتهدن فيها، ويما كتعاونها تبدل حوايجها. نادية عندها خاطر وكتعاونكم. وهي ما كتعرفش اختك، راه مقطع العزيزة من عينيها، وهاد الحالة اللي فيها العزيزة ما كاينش اللي غتسمع له الهضرة من غير هضرة نادية. واخا ما محتاجينيش نمشي نعاونو. هادشي محتاجينك، قالت لي يماك طلع ضيق خوك وتكلف بيه عندك يتعطل على المدرسة. يلا ويلا مشي. حبيبي يلا واخا وزيد بنتي ما تحصلش معايا الله يرضى عليك. ما عاد مني انا ما بغيت والو، بغيت نرجع لبيتي ننعس. هادي نعاودو الفيلم من الاول، يلا زيدو نكملو. لا لا بهيجة هي غتمشى بخاطرك، وهي دابا الحبيبة الله يرضى عليك غيعجبك الحال، وحنايا غتدي فينا الاجر حتى حنا غنفوجو معاك. زيد الحبيبة زيد، زيد الله يرضى عليك، زيد وزيد زيد نادية بنتي، زيد زيد زيد. بهيجة انت الحبيبة ديالي بلا ما نوصيك، عينك على الدار صافي. اول حاجة غتعمل غتطلع عندك السطح، شبر شوية د البورسلانه ورقع داكشي اللي عملت نادية، وعمل واحد التشطيبه، وما تنساش يجير ما واحد تحرحير هاد الشير. نعول عليك يا دابا كتب عليا رجع لهاديك الدكانه نحرحرها بوحدي وصافي. ما تزيدش فيها بهيجة، اليوم عاد تخاف. دابا عوالين تعطلو تما. فين جات هاد الزاوية؟ في الطريق ديال الجبل الحسين حدا واحد الشهر تما سديتو. نعول عليك ما تكونش هذيك الزاوية اللي كنتي ديتيني ليها شحال هادي فاتح معاك. ايوا انت نعرفت كنا عملنا نزاهة. صافي عرفتها، يلا سير بحالك. اما الحبيبة ديالي نعول عليك ودعي معايا، دعي معايا. ربي معاك، الهضرة كتقال لي مرة واحدة ماشي جوج. يلا سلام. رد البال. لا ما حبيبه بسلامه. ربي معاكم يلا. عيطتي لي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. منين خرجتي انت؟ منين؟ بغيتيني ولا؟ غتمشي تهز عليا هذوك الهرادش اللي مصيفط ال patron ديالك، وغتقول له ما بغيت لا فلوسو لا الريغالوس ديالو، مشي يعطيني غير باتساع، انا باغي نعيش غير بالخبز والماء وما نشوفش لجيتو. اش عندك تقلب شي شواقع؟ شني عندي؟ هذاك ال patron ديالك كيفكر غير في راسو وفي الفلوس، حتى من العواول عطيهم الدروكا يبيعوها في المدارس. ولا وحدي سلمان ولد صاحبتي امينه ما قدرتش تنقولها لها. اسمع، غتمشي تقول له يعطي للدري باتساع. انت اللي غتعطيني هادشي كله بالثقال، ولا والله الخيف الا رحمك ما يعقل عليك لا اليوم. شعل فيك العافية انت نولي في ديك الدار اللي فيها. هادشي اللي كيعلمكم ديروا، تخلعوا عباد الله. انا غير خدام وكنوصل لك الهضرة. مشي لدارك ارتاح ونسي هادشي وشد دقمك، تينا ما عارفه والو، وتحرك. انا ماشي. عرفتي وقفتينا لاباس، صحة لاباس، وهي لاباس عليها. لاباس الحمد لله. فين المكي؟ جبرتي عاد خرج، مشي يجيب لنا اتاي خضر بالزبل ويجي. وصافي انا باش نستنى هنايا. واخا جلس، مرحبا للزازيه. واخا انا باش نجلس، غا عملتينا شغلك وانا باش نجلس. واخا جلس. الحمد لله. الحمد لله. نعمة الله. اش كتعمل هنايا؟ جيتي تكمل معايا الدميزه اللي ما كملتيهاش في الدار. لا واه الحبيب ديالي، لا واه. الشيطان انا شي زوج الصالح معاك، ما انا لي شي بالي وما قدرتش نعمل وعدي حتى الشهور وانت غاطوان عليا. والله العظيم الا خبتيني، الخبيث هو هذا. وصافي دابا بلا ما تشوهنا حدا عبد السلام، الشيطان ماشي خذك، اسمح لي. الله يسامح. شرب شي كاس اتاي. هنيه. عبد السي حتى نجيب لك شي واحد اخر. سيوا نايل. حشيش. في يوم وليلة ليلة ليلة خدنا حلاوة الحب كله في يوم وليلة. وعدينا قلبي غيترمو الفرحة. دابا انا المرا ديالك عاوتاني. وانا الراجل ديالك، وراجعين عند عائلاتنا اللي ما في خبارهم والو. عادي دابا يعرفوا يفرحوا لنا اكثر منا، من غير ماماك ما نعرف. صباح الخير. واجي يلاه معايا. ما عارفيني ما نصبح ونمس على والديك وكثر شي منك. صافي اللي بغيتي. انت انا غادي ندخل نجمع حوايجي ونجي لعندك. شوف غادي نعملوهم قدام امر الواقع، ما عندهم ما يعملوا لنا. شفتك ساكت، غنجي لعندك. طبعا. وفين غتمشي؟ خصك تعمل الالتحاق بالزوج. خلي لي الزوج. انا ما جا. عمري ما شفتو في يوم اللي قابلته عمري ما شفتو قابلته. صباح الخير. صباح الخير. الحمد لله على سلامتك. افطر في الكوزينة. لا فطرت. اجي فين يا ماما العزيزة؟ بنت لي الدار خاوية. ما شفتيش مسكينه العزيزة بيتها معدومة، وماما كوناديه داوها للزيارة لواحد الزاوية. مالك شفتك سولتيني وانا كنجاوبك وانت ساهي. عندك شي مشكل؟ ما عرفتش واش هو مشكل ولا حل. غادي تشرح لي ولا ما تهضرش كاع؟ انا هادشي ضرب لي معاني راه ما كنعرفش ليه. رجعت تزوجت بفاتي بحق على قبل ابني. طلب من الله ما حشمنيش ويبارك ليا في هادشي. داكشي علاش ما عرفتش واش هو حل ولا مشكل. غادي يكون مبارك مسعود سيدي، الله يعطيك على قد نيتك ويسعدك. امين يا رب. فين بيتا بنت الحرام؟ فين بيتا؟ فين بيتا كنسقلك باك الخبر كقتلني انا وياك؟ فين بيتا؟ فين غنكون؟ في الكوميساريه ولا في البار؟ كنا مع بطروس كنا كنهضروا في المشاكل ديالنا وصافي جبرنا الحل. كتهضروا في الليل يا بنتي؟ كاين شي واحد كيهضر في الليل؟ فين كنتو كتهضروا؟ يلا وقول. بس يا ماما في جنب البحر. وفي الصباح يا ماما حبيبه ديالي مشينا عند عدول عاودنا نتزوج. وعدي انا ليني انا بنت الحرام قال عاودنا جوجنا كيفاش؟ يعطيك ماما قول لي الله يكمل بالخير. علاش يا بنتي؟ علاش باش نبارك لك؟ الناس كتقلب وعدي تهز الراس من السما وانتينا عاملها تحت الصباط ودمان. هاد بطروس صحتك المزلوط، بغيتي المزلوط الله يطلع بك كل وتهنى. مزلوط ماما ما قلتلكش مزلوط. باقي حماق علاش ما غامل؟ بالشوق انا بغيتك تحمق بصح. على اساس طلق يدك مني. ماما بطروس دابا ولا الراجل ديالي، خاف فيك النفس وبارك لي باش ما يوقف لك شي قلب. الله يبهدل بك، الله يبهدل بك يا بنتي كيما مبهدله بيا. والقلب ما يوقف لي شي انا، يوقف العدياني اللي ما كيبغيوني وتنعرفوهم شكون هما. مشي بالحق عندك تجي عندي كتبكي وتشكي وتنخطط. ما شكاش ها، انا وبطروس ولينا مفاهمين بحال حز الزبيده مع عسيله. وحتى ملي ولدتو ديك العائلة الحبيبة ديال راه كنتو بحال الزبيده مع العسيله ولا نسيتي؟ والمشكل اللي فارقكم باقي بيناتكم، الراجل باقي مكحط وباقي ساكن عندي يماه افاتين. غنعملو الفلوس بجوج وعملو الدار والطوموبيل عيده مع بعضياتنا. ياك شفتك كتهضر غير على راسك يا بنتي، وديك العائلة ديالك فين باش تعملو؟ مع الحمام ياكل اللاقط. طبعا غيكون معايا ومع باه وفي وسط عمامو وفي وسط عزيزه ديالو. وما خليني نكمل جميع الحوايج، راجلي كيستناني. مشي يا بنتي مشي، عندك الشوك الله امينه غتعرض لك بالصينيه ديال الحليب والتمر معمر. الصينية ديالك يا بنتي باش يكون فيها الحجر وكيسان ديال القطران، شربوا مع راسك وانا اللي ما مساليه لك شي. غادي فين هي كنزه؟ ها هي المسخوطه اللي مشوها والديها. شكون انت اللي كتسبل في العائلة من الصباح؟ انا خويا، انت اللي شكون؟ صاحبها جديد، واحد محملك وواحد يوجد لك ال biberon داك ولد الحرام اللي في كرشك. في خبارك بلا راه حامله ولا لا؟ لا ما في خباريش، وهادي امور شخصية ديال اختي كنزه وما عندي دخل فيها. دابا انت غير دايز من ما معوش طول معاها. لا الشيطان خليني نكمل الهضرة ديالي. غتسكت الشماشه ولا غادي شباته؟ بعد يا بطروس محتاج كيعاونك. لا انا ما كندابش، انا بغيتو غير يتهدن باش نعرف نهضر معاه. هذا خاد كنزه وكيحسب لها هي معنا في الدار حيت عندها علاقة معايا. شنو سماك الله؟ بعد مني رسيني. سميتو يونس. مش عارفين اخا يونس، هادي فاتي المرا ديالي واختك معنا في الدار في وسط عائلة محترمه وكنعتبروها بحال اختنا. اخا الا ما سمح لي. وقف يا ابني وقف قبل ما يخرج من موضعه. ضغط وقف الله يرحم باباك. وقف شوية عليك يما بشوية. اسمح لنا الله يرحم بابك، صبر معانا. ايما نلحق عليك ونجيب لك الماء. حبيبتي ما حبيبتي بلاش. دابا خايلها فين ماشيين بيا؟ ما ماشيينش غا بيك، ماشيين بالعزيزة وبيا وبيك باش نبدلو الجو. غنمشيو للبلاد اللي تربات فيها العزيزة ديالك، فيها واحد الزاوية كيمشيو لها الناس اللي كيقلبوا على الهنا. الا كان غا عليك نتينا عمرك ما غترتاح، ما عملتيش علاش تتهنى، والذنوب ديالي غتديهم معاك للقبر. عارفة بنتي، عارفة شنو عملت، عارفة شنو عملت فيك، عارفة الروح اللي طيحت، وربي عالم شحال انا ندمانة. كل نهار كل تنفيسة كنطلب ربي الرحمة والمغفرة. انا يا بنتي ربي كبير بنتي. قرقوا الشقف مع سيدي ربي وقولوا ربي كبير. ايما ساليتي سربي يا ايما، انتينا كتقيا على الشجرة وحال العيلة كتقيا عليا هنا. السم داك السم انتينا اللي شربتيه لي، انتينا كتقيا السم المعتق. عمري في حياتي واخا يوقع اللي بغى يوقع ما نهضر مع يما بحال اللي كتهضر انتينا معايا. باقي لك شتيتو وتاخذ السخط في حق ماشي ديالي، ديال اللي خلقك وخلقني كاملين. قبل العزيزة ديالك. زيد الحبيبة زيد. الو بهيجة. الو كنزة، فينك صاحبتي؟ انا مبسالياش دابا. ودي اقولي فينك، راني محتاجاك. انا في مدرسة كعب الغزال مع كاميليا. يلا بسلامة. كنزة سلمي راسك راه تابعنا الطريق. واخا انا جاية، قربت نسالي. حصلت العرابة فين مشى؟ عفاك لما سكتي ما تفضحينيش. اواتي على نفضحك، اشنو هو اللي تعمل هنا؟ كنقلب على فين نقص. واش حماقتي؟ دابا تينا كتخيل راسك تينا هي فانداما ولا جاكي شان، ومن غير اذا كنتي باغا تكفني ونقص. يا اختي انا ما بقيتش عارفه فين نعطي الراس، خويا باقي لتحت، نفضل نموت ولا نرجع معاه للدار؟ وعدي الملعوقه عزيتي عليا. ايوا مد لي هاد la valise. بلاتي العيلة تهدن، بغيتي نعاونك انا غنعاونك، ولكن ركز وسمعني مزيان اش غنقول لك. لالا فطوم الغزالة. ما شاء الله انتينا هي انتينا منورة. الله يحفظك. كيف عامله حبيبه؟ كنعدي ونحمد الله ونشكره. هذه امينه؟ هي بنتي امينه، وهذه ناديه بنت بنتي. حبيبه انا بعدا ما نسيتكش، لاباس عليك؟ ربي يخليك. شو انا ماشي مشي عدو لكم البيت فين ماش تسكنوا. قل لها انا ما غنسكنش معاها في موطع واحد. اي ايما قل لها انا غنبات فين ما كتب لي الله، وخا نعرف نبات حدا القبر السيد، ولا كان غير على الموتى ما بقاوش كيخلعوني. واخا. قل لها ما تهضرش معايا. ايوا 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 ايوا. قل لها يما غنهضر معاها فوقاش ما رشاق لي. ما غنقولها ما غتقولي، غنحطوا الحوايج في البيت وماشي نمشيو نزورو السيد، ولا انا اللي غادي نمشي في حالتي ونخليكم هنا. يما انا ما بقيتش صابره، كنحس بها كتكرهني اكثر من عزيز، ابقاش عندي الجهد اللي نوز هاد البغض ديالها كامل. صافي يا بنتي صافي، الله يرضي عليك. يلا نصلي واحد جوج ركعات باش يعطيك ربي الجهد والقوه والصبر. يا ربي زيد. هاغي ما راه نقص عليك، زيد زيد قدام. الله يرضي عليك. دابا فاش غترجع الدار شحال وقع لها؟ غتزوج؟ انا من جيتي يسدو عليها تا تموت، ما عرفتش الصراحة. انا كلفوني غادي نردا وديك الساعة شو هما غيتصرفوا. هاتينا غير تسمعني كنغوص لازم الباب، بحالي ما تعطلش. شو انا غنبدا نتبوحد عليهم واحد شدو باش لايوهم. شكرا اختي، انتي ظريفة والله الا غير كديري فيها قاصحة. مشي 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 عليا مشي عليا. شو وقت الحزقه دابا، خلينا مركزين، خليك معايا. استنى الشباب بالله. دابا هادي واش ما معولاش تنزل؟ كنزه هي انت ما كنعرفش العائلات، انا خاصها شوية د الوقت باش توجد راسها. ما تعطلاش انت اخويا مع الشيطان. جلس شرب معنا واحد كاس داتاي، انا غنوجد لكم واحد كاس داتاي مزيون. هي ماشية ارتاح اخاي ما مصرتي. اجا حاولي عاوني عافاك. جيب المشي. قاولوا العصبي هذا، قاولوني. سربي راسك سربي راسك سربي راسك سربي راسك. حريق ومشي بحالك، مشي بحالك حريق. ماما ماما سربي سربي. ما كلت شي حاجة ما وافقتش. حبيبه وعاوني على خوان مزيوان. نعرف عمري ما كملت فيه الشوفه. شنو زعما بغيا تدهمرني؟ حتى انا كنت صغيرة وكنعرف داكشي ديال الحب. الله يهديك العزيزة، خوا راه كيساوي ريزيدنسيا. انا صدمت على قلبي وتزوجت بيها باش ما يجريوش عليا من اسبانيا. وريني شي تصويره د الاوراق. كاين اوراق زعما هاد خوان، بغيت نشوف تصويرتو. خليني عليك العزيزة. قسمت فمي بالله لا تفرقت معاك الا ما وريتيني التصويره. مزيون، وكنت انا ما نتفرقش معاه. غزال بالحق نصراني. انا ما عرفتش واش جيت لهاد الدنيا باش نعيش ولا باش نتعذب. مع الشيطان بنتي، انت مرضية، باقي ربي يعطيك اللي فيها الخير. السلام. السلام. اي ما هو الشمع، فوقاش ما بغيتو نمشيو نزورو. انا ما غنمشيش معاكم. شوف صح حطت عليك الراس، تهدنت شوية. يلا بديت كنطفي النار اللي في قلبها وانت جيتي بحال شي رابوز وبديتي كتصوتي عليه. كاين ما زيد زيد، هي من جهة والزهر من جهة، وزيد حتى نتينا الكرموسه ديالك في الزلوق باش تجيبوا لي تما في مرة. ها الشمع وزور بوحديتك. مع الشيطان يا بنتي، مع الشيطان. الله يرضي عليك، انا حيت تضحك معايا. اي ما كنضحكوش بكل شيء يما. هربتوها وباركين عليا، جلس شرباتي بشوية عليك. اش من هربنا الله يهديك، يا كنت جالس بغاردك، المرا ديالي كانت في كوزينه، كاين باب واحد من غتكون خرجت. بارك من هاد الهضرة الخاوي، والله لا بقاش فيكم لا انت لا هي. الله يهديك. موش طبزق البحر، دابا بقيت غير انا وتينا بوحدنا ولا حد تالتنا، انا وانت، انا وانت وبس. واش اللي عاونتيها؟ طبعا، واش انا عروسه وما جا العريس ديالي باش نفرح معاه، كنجبر واحد جوج الدمام غيطرطقوا لنا في الوجه. وانا اليوم ما بغيت حتى شي انثى ما تكون في هاد الدار من غيري، انا فقط. انتينا واحد عفريته، عندنا الزهر ماما والعزيزه وناديه مسافرين، وما كاينش اللي يسولنا لا علاش ولا كيفاش تزوجنا. ايوا انت واحد. نهضروا شوية. هادو هما الوثائق اللي خصك تجمع. اذا جبتي هاد الوراق خالتو امينه ما يبقاش عندها مشكل، ديك الساعة تقدر تبدا الدروس ديالك فياخ ما بغيتي. الله يرحم باك هايبه، لا يمكن لك تمشي معايا، راه انا داكشي د الادارات ما كنفهم لهم والو. ماشي مشكل، نمشي معاك غدا الصباح انا معاك. الله يعطيك اللي تمنيتي يا الحبيبة ديالي. وتمنيت شي تبسيط الحلوة من ديك اللي كتعاوطها بكوكو. انا غنعوض لك السطل كامل ونجيبو لك حتى للدار. سبحان الله العظيم، القنفوده والده الحمامة، قد ما يماك محره العيشة في امينه قد ما هي عامله بحال الرحمة ديال سيدي ربي. امك كتعملنا المشاكل وانت كتحليهم. بيني وبينك راه هما بجوج تخصهم ينعلوا الشيطان، وهما دايرين بحال القط والفار. ويلي بسلامه عليك، خصني نمشي. بسلامه الحبيبة، شد الباب موراك عافاك. صافي عصبتيها فرحانة؟ ما عملت لها والو. ويلي البنت ما عندها زهر، ما بين نسا ديال الدنيا والدين ما غتولدها غزازيه. ¿Quién es? La escuela está cerrada. البوليس كنقلبوا على بهيجة العروسي.